Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc رجعت لكم بواحد لو كور qui est très important ديال الدورة الثانية. وهذا لو كور هذا نورمالمون كنا ديجا شرحناه في واحد لي دو فيديو دازو في الدورة الأولى. كنت رميتهم جو بونس في لو موا سبتمبر بيان أكتوبر. شحال من واحد دابا وصل لهذا لو كور هذا ولكن ما عارفش واش حطيتو في لاشين ولا لا، مي انا راه ديجا حطيتو. يعني الا بغيتي لا فيديو ديال لي طون دو ريسي هو من بين الدروس المهمه في الكاتريام اني و السانكيام اني حتى في الليسي. دونك تقدروا ترجعوا لي فيديو القدام، غادي تلقاو لي طون دو ريسي بارتي 1 لامبارفي، غتلقاو عاوتاني لي طون دو ريسي بارتي 2 لي هو لو باسي سامبل. دونك لو كور كان بيان اكسبليكي، وهذا لو كور كنا قسمناه لدو بارتي، يعني شفنا لا كونجوغيزون وشفنا لي فالور. دونك دابا غنشوفوا دي زيكزارسيس يعني تمارين خاصين بهذا لو كور هذا. كيف ما كتشوفوا في لو طابلو nous avons deux exercices, l'exercice 1 et l'exercice 2. L'exercice 1 c'est la question de conjuguer les verbes entre parenthèses et pour l'exercice 2 c'est préciser la valeur du passé simple et de l'imparfait. Donc هادو هما لي كيسيون اللي كيكونوا في هذا لو كور هذا، سوا كيقول لك صرف لي لو فيرب في l'imparfait ولا في الباسي سامبل، ولا كيعطيك ديجا لي فيرب كونجوغي كيقول لك انت عطيني لا فالور، شنو الدور ديال لامبارفي ولا شنو الدور ديال الباسي سامبل. دونك نبداو على بركه الله بالتمرين رقم 1 ليكزارسيس 1. دونك بور لا كونجوغيزون نورمالمون كيف ما كتشوفوا هنا لي فراز ما كيعطيوناش واش غنصرفوا في لامبارفي ولا الباسي سامبل. دونك يعطيونا دي فراز دي فيرب اونتر بارونتيز ا لانفينيتيف. انا دابخي لا فراز خصني نعرف واش خصني ندير لامبارفي ولا خصني ندير لو باسي سامبل. يعني هذه اصعب حاله كاينه. يعني كيف ما كتشوفوا هنا لو فيرب فيرمي سورتير الي دورمير اكسيتيرا، هاد لي فيرب ما عرفناش واش بالضبط غنديرهم في لامبارفي ولا في لو باسي سامبل. دونك هذه تقريبا هي لا ديفيكولتي اللي كيلقى ليليف بصفه عامه. دونك انا شنو كندير باش نعرف؟ اول حاجه خصني نعرف واش في لامبارفي ولا لو باسي سامبل. كنقرا لا فراز ديالي وكنشوف واش هاد لا فراز هذه خصنا نصرفوها في لامبارفي اولا في الباسي سامبل. امتى كنديرها في لامبارفي؟ الا كانت عندنا اون فالور من لي فالور ديال لامبارفي في هاد لا فراز كنديروا لامبارفي، وإلا كانت لا فراز فيها اون فالور ديال لو باسي سامبل خصنا نصرفو في لو باسي سامبل. دونك كوم ان بتي رابيل pour conjuguer un verbe à l'imparfait, on ajoute la terminaison AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. هاد لا terminaison هادي كنستعملوها مع être, j'étais, tu étais, il était, avec avoir, j'avais, tu avais, il avait. Avec les verbes du premier groupe, on supprime ER, ER, et la terminaison. Par exemple, le verbe commencer, je commençais AIS, tu commençais AIS, il commençait AIT, nous commencions, vous commenciez IEZ, il commençait AIENT. Donc l'imparfait سهل بزاف. Deuxième groupe, ما كنزيدوش AIS مباشرة، mais حتى كنزيدو I2S. دونك مثلا لو فيرب فينير كنحيدو اي ار كتبقى لنا اف اي ان، كنزيدو اي 2 اس فينيس، وعاد كنديرو اي اي اس. دونك جو فينيسي، tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. Pour les verbes troisième groupe كنحيدو داك وار ولا ار او ولا اي ار وكنزيدو لا تيرمينيزون، sauf que كاين دي زيكسيبسيون اللي كيتغير لو راديكال ديالهم. هادشي كامل راني شرحتو في لا فيديو اللي سبقات، دونك تقدروا ترجعوا لا فيديو ديال لي طون دو ريسي بارتي 1 وغادي تلقاو اون ديتاي كيفاش كنصرفوا في لامبارفي. بالنسبه لو باسي سامبل شفنا بليزيور تيرمينيزون، قلنا بان لو باسي سامبل هو لو طون لو بلو ديفيسيل تقريبا في الانديكاتيف، هو اللي صعيب شويه علاش حيت فيه شويه ديال لي ديتاي. مي بور اتر افوار بروميير جروب دوزيام جروب راه ساهل. فين كاينه لا ديفيكولتي افيك لي فيرب دو تروازيام جروب. دونك جينيرالمون خصني نعرف لوكسيليير اتر au passé simple, je fus, tu fus, il fut, nous fûmes, vous fûtes, ils furent. Le verbe avoir, eu, tu eus, il eut, nous eûmes, vous eûtes, ils eurent. Donc, c'est qu'on a حافظين la terminaison. بالنسبة les verbes du premier groupe كنحيدو ER كنزيدو AI, ASA, AM, AT, R. Par exemple, le verbe arriver, j'arrivais à I, tu arrives à S, il arrive à A, nous arrivâmes à M, vous arrivâtes à T, ils arrivèrent R. إلا كان عندنا un verbe deuxième groupe كاينه terminaison خاصة اللي هي ES, ES, IT, IM, IT, IR. هادشي كامل خصنا تنحيدو ER. Donc par exemple le verbe choisir, je choisis IS, tu choisis IS, il choisit IT, nous choisîmes IM, vous choisissent IT, ils choisirent IR.
Pour le troisième groupe, il y a بزاف ديال لي تيرمينيزون. كاينه هذه ديال دوزيام جروب اي اس اي اس اي تي ام ايت اير، وكاينه يو اس يو اس يو تي ام ايت اور، وكاينه اي ان اس اي ان اس اي ان تي اكسيتيرا. يعني كاين 3 تيرمينيزون وكل تيرمينيزون عندها دي فيرب ديالها. الوغ باش نعرف هاد الجمله هادي واش غنصرفوا في لامبارفي ولا في لو باسي سامبل، خصني اول حاجه نعرف لا فالور اللي عندنا في هاد الجمله، واش كتنتمي لامبارفي ولا لو باسي سامبل. دونك il fermait la fenêtre et sorti. دونك هنا في هاد لا فراز عندنا اون اكسيون، عندنا واحد الحدث. هاد الحدث شنو هو؟ هاد الحدث ديال اقفال ديال النافذه والخروج. الا لاحظتوا فاش هاد الشخص غيبغي يسد النافذه ويخرج ما غيفوتش دقيقه ولا ما غيفوتش 30 ثانيه، لو ماكسيموم دو طون. دونك كنقولوا بان في هاد لا فراز عندنا اون اكسيون ني با لونغ مي سي اون نورمالمون سي اون اكسيون كورت بريف، يعني واحد الحدث اللي هو قصير. ديما ملي كتكون عندنا اون اكسيون بريف ولا كورت اون دوا كونجوغي لو فيرب او باسي سامبل، والعكس الا كان عندنا اون فراز فيها اون اكسيون لونغ كنستعملوا لامبارفي. دونك لو فيرب فيرمي الا بغيت نصرفو au passé simple, c'est très facile. كنحيدو ER وكنديرو لا terminaison ديال البروميير جروب AI, AS, AM, AT, R. Donc je fermais AI, tu fermas AS, il ferma A. Donc il ferma la fenêtre et sortir. Donc ici le verbe sortir c'est un verbe du troisième groupe. Mais يمكنش نديرو AI, AS, A. كنمشيو للتروازيام جروب، يا اما كنديرو ES, ES, ET ou la US, US, UT. Donc le participe passé du verbe sortir c'est sorti avec I. هنا غنستعملو ES, ES, ET يعني فين كاينه I. Je sortis ES, tu sortis ES, il sortit ET. Donc هنا au lieu de dire il ferma la fenêtre et il sortit, il la répétition, هنا il ما داروهاش. Mais هاد le verbe هذا راه غيتصرف مع هاد le pronom personnel il. Donc on va ajouter IT, la terminaison du troisième groupe au passé simple. La phrase de chaque dimanche il allait rendre visite à sa tante. Donc هنا قالوا لنا بان هاد الشخص كل حد كيمشي يزور الخاله ديالو ولا العمه ديالو. دونك هنا كيفاش كنلاحظوا هاد لاكسيون هادي؟ سي اون اكسيون كي سو ريبيت دون لو باسي، هو واحد الحدث اللي كيبقى يتكرر. يعني هاد الشخص هذا مشى لحد اللي فات والحد اللي قبل منه والحد اللي قبل منه، يعني شاك ديمانش، يعني بواحد الطريقه اللي هي منتظمه، يعني ما كل حد كيمشي، يعني هذيك لاكسيون كتعاود. دونك فاش كيكون عندنا لا ريبيتيسيون دون لو طون يعني دون لو باسي كنقولوا بان هنا عندنا لابيتود. لابيتود هي سي اون فالور دو لامبارفي، يعني من المميزات ديال لامبارفي كنستعملوه باش نعبروا على واحد الحدث كيتكرر في الماضي. دونك فيما تشوفوا شاك ديمونش، شاك سوار، شاك ماتان، شاك لاندي، شاك جور كنديروا لامبارفي. لامبارفي سهل بزاف، اي اس اي اس اي تي. دونك جالي اي اس، tu allais اي اس، il allait اي تي. دونك خصنا نحيدو او ار ونزيدو اي تي. Voilà le verbe aller à l'imparfait. La phrase 3, l'enfant dormir paisiblement dans son lit. Donc هنا الطفل كان ناعس au passé paisiblement, calmement, tranquillement، يعني ناعس مرتاح يعني في لو لي ديالو. لاكسيون دو دورمير او دو سو كوشي كتاخذ لو طون، يعني هنا لاكسيون سي اون اكسيون لونغ، يعني كاينه اون ديوري، كاينه واحد المده زمنيه. وبالنسبه للامبارفي هو واحد لو طون اللي كيعبر لينا على لا ديوري. لا ديوري في لو باسي، يعني ملي كيكون واحد لاكسيون كي دور دون لو باسي كنستعملوا لامبارفي. العكس ديال الباسي سامبل كيكونوا دي زاكسيون اللي قصار. دونك هنا خصنا نستعملوا لامبارفي حيت عندنا اون اكسيون لونغ، يعني عندنا لا ديوري، ولا ديوري هنا انديتيرميني يعني مده غير محدده. لونفون باش كنعوضوا نورمالمون بلو برونون بيرسونيل il، وفي لامبارفي كنزيدوا في il اي تي، واخا هو تخوازيام جروب ساهل نحيدوا اي ار. جو دورمي، tu dormais، il dormait. Donc l'enfant dormait paisiblement dans son lit. Donc on a une durée, donc on doit conjuguer le verbe à l'imparfait. La phrase 4, je marchais tranquillement dans la forêt. Tout à coup, un grand sanglier sortir des buissons. Donc on a deux actions, on a deux verbes. خصنا نشوفوا واش بجوجهم غيتصرفوا في l'imparfait ولا بجوج غيتصرفوا في لو باسي سامبل، اولا واحد في l'imparfait وواحد في لو باسي سامبل على حساب لي فالور.
نقراو من هنا حتى الفيرغول. جو مارشي ترانكيلمون دون لا فوري. هاد الحدث ديال مارشي دون لا فوري il prend du temps كياخذ الوقت. دونك اوتوماتيكمون غنصرفوه في لامبارفي. الجمله الثانيه باش كتبدا بتوتاكو. توتاكو المعنى ديالها هي سودان فجأة، يعني كنت غادي كنتمشى مرتاح فجأة، دونك جا واحد الحدث فجائي كتسمى اون اكسيون سودين. توتاكو ان غران سانغليي، واحد الخنزير كبير خرج من واحد لي بويسون، من واحد الشجيرات الى غير ذلك. دونك الحدث جا على غفله. بون الحدث اللي كيجي على غفله كنديروه في الباسي سامبل، والحدث اللي كيكون طويل كنديروه في لامبارفي. دونك لو فيرب مارشي ان امبارفي غنحيدو او ار دابور يبقى لنا لو راديكال مارش. جو مارشي ا اي اس. فوالا. Je marchais tranquillement dans la forêt. Tout à coup, un grand sanglier, نقدروا نعوضوه بإل. Au passé simple, le verbe sortir au passé simple, alors déjà je sortis is, tu sortis is, il sortit it. Donc on a sorti le radical, donc on dit it, la terminaison du troisième groupe au passé simple. Cinquièmement et dernièrement, alors je tirais doucement son livre, je retlo le كتاب ديالو بشويه. j'aplatir ses genoux وقديت له لي جونو ديالو اللي كانوا بحال هكا، دونك قديتهم سرحتهم. et puis je soufflais la lampe ونفخ ولا طفى داك الاداه اللي كانت كضوي له. فوالا. دونك هنا كنلاحظوا بان ثلاثه ديال الاحداث جاو متابعين وهما دي زاكسيون اللي ديجا قصار. جو تيري دوسمون لو ليفر هادي ما تاخذش لو طون بزاف. جابلاتير لي جونو ما تاخذش بزاف ديال لو طون. جو سوفلي لا لامب حتى ما تاخذش بزاف ديال لو طون. كنلاحظ بان هاد لي 3 زاكسيون جاو سكسيسيف، يعني احداث متواليه ولا متسلسله. فاش كيكونوا انا احداث بريف يعني دي زاكسيون بريف سكسيسيف ومتابعين كنصرفوا لي فيرب ديال هاد لي زاكسيون كلهم au passé simple parce que succession d'actions brèves c'est une valeur du passé simple. Alors je tirais, le verbe tirer au passé simple غادي نصرفوه بحال fermé. Je tirais ai donc غنحيدو غير er pardon ونزيدو ai. Je tirais doucement son livre. Le verbe aplatir, c'est un verbe du deuxième groupe. On dit is, it. Donc j'aplatir. Donc on a le radical aplat. On dit is dial deuxième groupe au passé simple. Le verbe souffler, c'est un verbe du premier groupe. Il s'arrête نفس الطريقة ديال tirer. غنحيدو غير er. غادي نديرو je soufflais باش تسالي je soufflais ai. Voilà. On passe maintenant à l'exercice 2. C'est un exercice de préciser la valeur de l'imparfait ou bien du passé simple. Premièrement, je lis la phrase. Quand je chauffe le verbe d'y واش مصرف à l'imparfait ou au passé simple. Et là, quand مصرف à l'imparfait, كنقول شنو هي la valeur ديال l'imparfait في هذه la phrase. Bon, comme rappel, بالنسبة تذكير ديال les valeurs de l'imparfait, شفنا بأن l'imparfait يقدر الدور ديالو في لا فراز يكون هو لا ديسكريبسيون ou bien le verbe d'écrire الوصف. Donc la description d'une personne physiquement, moralement ou là l'aspect vestimentaire ديال هاد لا personne. Donc الا لقيت الوصف اوتوماتيكمون راه نكتب لا ديسكريبسيون يكون مع لامبارفي. يقدر لامبارفي يعبر على لابيتود فاش كيكون عندنا شي حدث كيتكرر في الماضي بحال ملي كنقولوا شاك ديمونش شاك جور شاك لاندي اكسيتيرا. او لا يقدر لامبارفي يعبر لنا على لا ديوغي. دونك كتكون عندنا اون اكسيون لونغ حدث طويل دونك هنا كنقولوا عندنا لا ديوغي. يقدر يعبر لامبارفي اوسي على لو سونتيمون على فاش كيكون عندنا شي جمله شي واحد كيوصف لنا الاحساس ديالو دونك هذه راه سي اون فالور دو لامبارفي. ويقدر يعبر لنا لامبارفي على لا سيمولتانيتي فاش كيكون عندنا دو اكسيون كي سو باس اون ميم طون او باسي فاش كيكونوا جوج ديال الاحداث كيوقعوا في نفس الوقت حتى هاد لا سيمولتانيتي سي اون فالور دو لامبارفي. مي لي اساسيين بزاف il y a l'habitude, la description et la durée. هادو هما المهمين. Pour le passé simple عنده 3 valeurs. Une action brève et limitée فاش كيكون عندنا حدث محدود ولا قصير. Une action soudaine فاش كيكون عندنا حدث فجائي حدث كيجي فجأة. أو la succession d'actions brèves ولا أحداث متسلسلة فاش كيكون عندنا بزاف ديال الأحداث متسلسلين. La première phrase, il suivait régulièrement des cours d'alphabétisation à l'orphelinat. Donc
كيتابعوا ريغوليرمون. هاد ريغوليرمون خصني نعرف المعنى ديالو، الا ما عرفتش المعنى ديالو ما غنعرفش المعنى ديال الجمله وما غنعرفش لا فالور اكزاكتومون. il suivait donc كيتابعوا ريغوليرمون بشكل منتظم دي كور دروس ديال الالفابيتيزاسيون ديال محاربه الاميه الورفلينا في دار الايتام او في الميتم. دونك هنا كيفاش كيتابعوا الدروس ديالهم بطريقه منتظمه، يعني بوتيتر كل نهار او كل اثنين، دونك بانتظام باستمرار، يعني هذا الحدث كيتكرر في الماضي. دونك هنا لا فالور ديالاش ديال لامبارفي ما غاتكونش لا ديسكريبسيون ماشي الوصف، وما غيكونش هنا لا دوغي مي غتكون لابيتود. ديما ملي تلقاو هاد ريغوليرمون في لا فراز عرف بان لا فالور دو لامبارفي هي لابيتود، العاده، يعني متعودين انهم كيديروا واحد الدروس في واحد المدرسه معينه. Alors, l'exemple 2, bien la phrase 2. Tout à coup, فجأة, un cri strident sorti du puits. D'abord, nous avons un verbe conjugué au passé simple, sorti. Donc, on a les valeurs du passé simple. Je connais la valeur اللي غتكون هنايا. كنشوف بأن الجملة باش كتبدا tout à coup, soudain, فجأة. Donc, on a automatiquement حدث مفاجئ. Donc, action soudaine, حدث مفاجئ. فاش تلقى عندك في لا فراز tout à coup ولا brusquement ولا soudain, c'est une action soudaine, c'est une valeur du passé simple. 3. Il prit le téléphone et raccrocha aussitôt. Donc خدا التليفون ديالو وقطع. كنلاحظ بان هذا الحدث هذا ما كياخذش بزاف ديال الوقت، حدث قصير. Donc c'est une action limitée, c'est une action courte, c'est une action brève. Donc اللي كتبتوها صحيحه. Donc action brève حدث مختصر et limité ومحدود، ما كياخذش بزاف ديال الوقت. 4. C'était une jeune fille, elle avait les yeux bleus et le teint clair. كنلاحظ بان عندنا était l'auxiliaire être à l'imparfait, avait l'auxiliaire avoir à l'imparfait. كنلاحظ بان هنا عندنا jeune c'est un adjectif اللي كيوصف. عندنا les yeux bleus donc هذا c'est un aspect physique. Le teint ou le bashra clair, donc on a des adjectifs de la description. Donc on a d'ordre de l'imparfait, donc on dit la description. Donc description. Cinquièmement, l'étranger ouvrit la porte. Donc واحد الشخص فتح الباب. ôta sa veste, enlevé, c'est ôter, حيد la veste ديالو. alluma شعل واحد لا سيجاريت. وفي الاخر s'allongea sur le divan, تكى على واحد الاريكه الى غير ذلك. كنلاحظ بان عندنا 4 ديال لي فيرب او باسي سامبل، كل فيرب مع واحد لاكسيون. دونك عندنا 4 اكسيون سكسيسيف، 4 ديال الاحداث متواليه. في الاول دخل فتح الباب، من بعد حيد لا فيست، من بعد شعل واحد لا سيجاريت، من بعد تكا في داك لو ديفان. دونك هادو دي زاكسيون اللي جاو متابعين. يا اما كنسميو هاد لا فالور اكسيون سكسيسيف ولا سكسيسيون داكسيون بريف، يعني فحال اكسيون افيك اس حيت عندنا بليزيور، عندنا حدث واحد. اكسيون سكسيسيف، وخصني نرد البال للكتابه ديال هاد لي فالور حيت كيقدر ما يعطيهمش ليا مكتوبين في ليكزارسيس، وكيخصني انا منين نحددهم انا اللي نكتبهم، وخصني نكتبهم بواحد الطريقه اللي هي صحيحه. دونك هنا كنقدروا نكونوا سالينا هاد ليكزارسيس هذا الاول والثاني. ليكزارسيس الاول اللي كان ديال لا كونجيغيزون، وليكزارسيس الثاني اللي كان ديال لي فالور ديال لي طون دو ريسي. بون هادو كانوا غير دي زيكزارسيس ديال لو كور. اما لي ديتاي ديال لو كور اللي بغى يفهم مزيان لا كونجيغيزون دو باسي سامبل اي دو لامبارفي ولي فالور ديال هاد لي دو طون، يرجع لي دو فيديو اللي كنت رميتهم في الاول ديال العام، راه فيه الشرح يعني اون ديتاي بجميع الحالات بلي زيكزامبل. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم هما وهذا الفيديو هذا. كنتمنى اللي اول مره كيشوف لا فيديو ديالي يشترك في القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. وما تنساوش انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو لي زوطر فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. دونك انا معكم ان شاء الله حتى لو موا 6، يعني في القاء هاد الدروس ديال الفرنسيه. نحاول نبسطوهم ان شاء الله ما امكن باش كلشي يستافد. دونك غادي نقول لكم باننا وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو. تهلاو في راسكم بزاف.